ce message là. Pour éliminer ce message, bien sûr, هذا نجم نبدلوا le mot de passe par défaut. قال لك GLP قاعد يخدم avec le mot de passe par défaut اسمك تبدله. داكوردو. هنا نجم نبدلوه. اعطينا هذا ساعه veuillez supprimer انا هو الفيشي install.php ولا لا؟ نعاود نرجع لهنا ناخذ ماكينتي ندخل le dossier, je n'aurais pas dû fermer mais c'est pas grave. Je vais aller sur le C, je connais exemple htdocs et GLPI هذا الدوسي عندي un dossier اسمه install اهو il est là قال لي فما ان فيشي رد بالك ان فيشي اسمه install.php نحيه شنو نعمل له هذا سوبريمي وي نحى ولا عاود رجع تو لهنا داكور يا باقي موجود من il faut actualiser si j'actualise hop message هذاك تنحى وهذا قعد est-ce que c'est clair alors pour l'instant وكان نجي نلوج هنا في الكونفيغوراسيون ولا في لي بلاجين ريت لي بلاجين ثماشي كلمه او سي اس ولا حاجه ما تلقى شيء تو دابور في لي زورديناتور ولا في الجلوبال جلوبال شو معناتها هذا شوش فيه بارك البارك نتاعك فيه اورديناتور مونيتور لوجيسيال ريزو بيريفيريك امبريمونت كارتوش كونسومابل تليفون اللي تصور في بالك كل كان نقول له في الجلوبال اعطيني ايش عندك يقول لي ما عندي شيء فارغ الباز نتاعو فارغ داكوردو واضح ولا لا alors pour l'instant je n'ai rien même pour les utilisateurs ما عندي شيء في les outils يغزل انا ما تلقى حتى شيء ريتهم ولا alors j'aimerais bien في الconfiguration في الplugin j'aimerais bien installer un plugin qui va me permettre de faire le lien ما بين GLPI et OCS 28 عندي ordinateur sur احنا وين كنا مخبريك في GLPI ولا لا هذه البلاصه ولا لا وهذوما الاصدارات هاو الديفلوبمون هاو الليست كانديديت اللي نحكيو عليها ريتهم ولا طبعا احنا نخدم عليها سي لا 084 7 هامر الليست كانديديت ريتهم ولا لا ما نخدمش بهذه ما تساعدنيش هذه خارجه لو 20 8 2014 ريتها لا وهذه خارجه لو 11 7 2014 داكور اكثر من شهر تالي نخدم بالستابل به انا باش نجي الجي ال بي وباش نقول له راني j'ai besoin de ce qu'on appelle les plugins plugins alors ça ce sont les plugins que je peux télécharger d'accord alors عندي documentation ici je n'ai pas est-ce que j'ai plugin directement هاي plugin هاي ريتهم ولا باش نختار plugin كي تدخل في لي plugin باش تلقى have a look to the GLP plugin catalogue ها un catalogue كله دي بلاجين بلاجين معناتها دي فانكشناليتي تزادوا الجي ال بي الور كو هو كيما راكب توا مازال ماهمش محطوطين في وسطه دونك جو في ابيل ا سا شفت كيفاش ولا اليوم من فوق بلاجينز glpi.project.org كان باش تطول نعملوا بور ريكورد الور في لي بلاجين يون ا بلان تو يجي الوقت بتظهر اما بعض منهم باش نحكيو عليه انا باش نحتاج البلاجين هذايا او سي اس ان جي ريتو ولا لا ريتو او سي اس ان جي كان تحب جو بو اغراندير دافونتاج داكور او سي اس قاعد نسجل او سي اس ان جي اهو باش نختار وننزل عليه مريره قال لي عندك 4 بلاجين يسي باش نختار هذا اهو او سي اس انفنتوري ان جي على شكون يركب على 084 رد بالك ما تاخذش هذا يخدم على 083 انا اش عندي 0.4.7 دونك يركب عليه ناخذ هذايا ننزل عليه مريره ici site officiel directement باش يهزني للسيت وباش يقول لي voilà ce plugin permet de synchroniser GLPI avec la solution d'inventaire c'est ça OCS 28 il est destiné à remplacer le mode OCS natif de GLPI donc هذايا باش يعمل لك une importation d'accord نمشي للفيشي لهنا تاعو ونقول له هيا جيبه اها ريتو ولا هذا خارج لو 7 9 2014 ناخذه منه نتيليشارجيه عندي ثقيله الكونيكسيون شويه اليوم داكوردو ثقيله فوالا هاو جاي هاي اوكي يخدم اللوطه d'accord alors
اون فوا جا هذايا، اون فوا تحل باش تلقى فيه هكا الدوسي اللي كنا نشوفوا فيه في الماشين فيرتوال. تو انا مانيش طالب منك باش تدخل السيت تيليشارجيها، من نهار اخر تحب تعرفوا منين جا، هاي بلاصتو. تقوليش مشي هذا باراشوتي جبته منين هذا؟ اي ولا؟ دونك ندخل هنا حل، ريت واش فيه ولا لا؟ او سي اس انفنتوري ان جي، اي سكر علينا هذايا ما نحتاجولوش، ونرجعوا لهنا للماكينه نتاعنا هذه ولا لا؟ باش ندخل لوين؟ ليكتور دي، هو الدوسي او سي اس انفنتوري ان جي، وهذا الكونتوني نتاعو. باهي ايش باش نعمل له هذا؟ كيف مره اخرى باش نجي لهنا حل، باش نحل السي، وين دخلنا مقبليك؟ اكزامبل، وين دخلنا اخر؟ هاش تي دوكس، وين دخلنا؟ جي ال بي. باش تدخل على جي ال بي باش تلقى ثم ان دوسي اسمه بلاجينز، اهو ريتو ولا؟ تحل بلاجينز، ريتو فارغ بلاجينز، شدك الدوسي الاخر هذا، هوب اجبد هذا من هنا، حطوا هذا لن كيما مقبليك، جا ولا لا؟ سي البلاجين حطيته، اما يلزمني ننستاليه. باش نعاود نرجع لهنا، باش نرجع لل هذا هو جي ال بي. شفتوا هذه مقبليك جيت لهنا في كونفيغوراسيون ولا لا؟ قلت له اعطيني بلاجين، عاود مشى لها المره هذه، اش لقيت فيها تو؟ اش قال لي؟ البلاجين او سي اس انفنتوري، شبيه؟ نون انستالي. باش نقول له انا هنا؟ انستالي. Alors, il vient d'être installé, d'accord? Je vais lui dire activer, activer, ردو موجود، سي ولا activer. داكورد ولا؟ توا كان نمشي في بلاجين لهنا اش نلقى؟ ولا تجيني او سي اس انفنتوري ان جي، توا جي ال بي باش تربط مع او سي اس انفنتوري ان جي بور لا بروميير فوا. ننزل مريره، جاني البوطون هذا، اي ولا؟ سهل، كونفيغوراسيون دو سيرفر. قال لك هاي اعطيني السيرفر نتاعك شكونه؟ بار اكزومبل هنا باش نحط او سي اس انفنتوري سيرفر كان تحب، اما قال لك اعطيني hôte de la base de données. Le hôte de la base de données c'est local host. الباز اسمه OCS web. اليوتيليزاتور اللي يدخل على الباز ويقرا منها اسمه روت. خد بالك لو مود باس CSFMT 1 2 3 CSFMT 1 2 3. La base doit être active. Oui, تختم. Je vais mettre ajouter. زادت ولا لا؟ Enregistrer le mot de passe. Message. Alors la base vient d'être ajoutée. Déjà là, il y a OCS Inventory NG. D'accord? Côté configuration, vous pouvez avoir. D'accord? OCS Inventory NG ou la موجود هنا. J'ai cliqué sur ça. ولا موجود هنا هكا ولا؟ Je peux avoir ici هذا السيرفر نتاعنا et je vais lui demander maintenant. Je vais définir les options d'importation. كي باش يجيب لي من OCS Inventory شنو باش يجيب لي؟ باش ندخل على options d'importation. ريتهم ولا؟ Les options d'importation. Par exemple ici. Alors, par exemple, باش يجيب لي les écrans ولا لا؟ périphérique نقول له import global. مونيتور جيب لي لي مونيتور، كان عندي دي مونيتور موجودين نجيبهم لي import global. imprimante كان ثما جيبها لي. logiciel جيبه. D'accord? Les volumes C ou D اللي موجودين جيبهم. اوكي؟ كان ثما دي ماشين فيرتوال، وي جيبهم لي. الباز دو ريجستر وي نحب معطيات عليها. داكور؟ دونك جو في ماتر سوفغاردي لامبور الاولاني باش نتعدى انفورماسيون جينيرال. في الانفورماسيون جينيرال كي باش يجيب لك اسم الماكينه، وي. تجيب لي سيستم ديكسبلوطاسيون، وي. نيميرو دو سيري دو لا ماشين جيبو حاجتي بيه. داكور؟ موديل نتاعها، شنو الموديل نتاعها الماكينه؟ فابريكون شكون اللي منتجها؟ تيب، اي ولا؟ الدومين بتاتر ورك جروب ولا دومين اي لابارتيون. لوزاجي شكون اللي يخدم عليها؟ يجيب لك غادي يقول لك راهو يوزر يخدم عليها. الادريس اي بي نتاعها هذا يونيك يوزر ايدنتيفاير سيستم ايدنتيفيون يونيك. بروسيسور يجيب لك البروسيسور
mémoire قداش فيها جيب disque dur oui الكارت ريزو كارت جرافيك ريتهم ولا لا كارت سون جيب ليكتور وي مره بركه باش تعمل هكا ومن بعد باش ترتاح لي بور اللي في وسط يو اس بي باراليل وغيره داكور لو ريزو هاردوير اي دي ميسالش نيميرو يوزاجي هاردوير اي دي جروب سي هاردوير اي دي اي لو lieu والنيميرو دانفورتير سي توجور هاردوير اي دي كيف نسوفغاردي عايشكم ديما il faut sauvegarder c'est bon maintenant je viens de définir les options d'importation maintenant je vais demander شوفوا لهنا اللي كانت هذه بركه مقبليك شوفوا ايش زادوا لهنا parce que je viens de définir les options d'importation je vais demander à GLP maintenant de m'importer les nouvelles machines باش ننزل عليهم مريره d'accord قال لي ها عندك سيرفر او سي اس virtual box c'est une machine فيها démonstration de cycle تاخذها امبورتي كان تذكروا مقبليك اش قال لي لو نومبر دو ماشين امبورتي قداش ولا اون كان نرجع توا في البارك نتاعي لهنا تعيط للجلوبال vous allez trouver une machine qui vient d'être alors global ou ordinateur voilà ordinateur une machine qui vient d'être importée ريتها ولا لا كي تعيط لها تلقى toutes les informations نتاعها اللي بعثهم او سي اس 22 داكور خلينا نعملوا بوز باش نقولوا هكا وباش نقولوا